على كل سنعود للصور بعد لحظات. الصور إذا جاهزة إن كان في الإمكان. نعم، هذه الصور التي قام العديد من التجار وأصحاب المكتبات بطبعها وتوزيعها على المواطنين في حملة تضامنية، يعني حملة تضامنية بعيدة عن التعصب وبعيدة عن كل أشكال الفوضى كما نلاحظ. زيد واحدة ولا مبادرة مليحة سمعت، وحنا أحسن يعني جواب لهاد الناس هادو سمعت، يدناو المقدسات كيما هما ما يحبوش يدناو لهم المقدسات نتاعهم، يحترموا المقدسات نتاع ديانات أخرى. حاجة تهمنا كاع، ما تهمش غير عبد واحد ولا تهم كاع المسلمين ولا الجيريان ولا في العالم كاع، العالم المسلم كاع المبادرة هذه تهمنا، ماشي قال تهم واحد ولا زوج، تهمنا كاع. مبادرة مليحة. هما قتلوا لهم زوج عباد داروا حاله، احنا يتمسخروا بالانبياء تاعنا ما نديروش حاله، نديروا حاله كما داروا هما. parce que الصحافة الفرنسية واش دارت هذيك عيب عليها، خلطت لنا في الانبياء تاعنا والرسول. لازم نديروا مسيرات باش نبينوا لهم بلي حنا نحبوا الرسول، وهما لهم دينهم وحنا لنا ديننا.